هيك عليها عم فيها. ايش اعطيها يا زلمة؟ اعطيها. بتضربهم بعدين حس بالاكشن مالك يا زلمة، زدت السيارة باسمك على الفلتر صارت فاضية. هذول اجوا لعندنا لحالهم. شدوش رخيله شوي. هذا الغنج مين سواه؟ عمايلك السوداء هاي بس شمال. كرن هذا بجنن. طلع بعد واحد ثاني جاهز. هذا طلع، شوف طلع فيه. بتسجل قاعد فيديو. عندي يا صاحبي، شو عندي 7 كيلو بسوي شيء. جيب وايدي، جيب وايدي. في شي برن يا عمي. تليفون ثاني. ما اتصل هون ليرد كان حكى مرة. بيطلع صوت الكلاب. والله يا شوف. يلا يلا. خلص طلعت عوج المي اجت لحالها. كبع خياشيمك، كبع خياشيمك سامي.